دارت درس كتبناه كامل للمدارس، ادرجناه في برنامج المدارس. وكذلك كاين هناك الان تكوين الاطباء تاع les EDS justement باه نعطيهم هاد l'information، وراهم يديروا كذلك تربيه يعني صحية في المدارس حتى يحسوا الاطفال. المهم اننا يعني شكون اللي يدير التربية الصحية هذه؟ اطباء المدارس، يعني les médecins des EDS كذلك يعني. لكن c'est pas module او مدروج في ال programme؟ لا، مدروج في ال programme، في le livre تاع قراءه، كتاب القراءه، تصيب الدرس كامل على الغذاء الصحي والغذاء السليم. هذه راهو مدروج الان في البرنامج. في البرنامج الاطفال، وفي كل كما يقولوا les quatre paliers هذوك، السنة الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، دايرينه في البرنامج. يعني فيما يخص هذه نديرو كذلك اننا نشوفوا الان يعني فيما يخص le plan MNT، واش نجي نديرو كل ما يكون عندنا يعني un événement، نديروا حمله تحسيسيه فيما يخص داء السكري ولا نجيبوا الاطفال ونديروا لهم كذلك حصص. لكن معليش يعني ممتاز.